قلت لك. اليوم منسف ولحوم وغدا نبدأ الهجوم. يا زلمة عبيتنا رز يا زلمة. انت كل ما بدك تاكل منسف بدك تقلب اياه مسلسل تاريخي حبيبي؟ ارحمنا. انت مش انت وانت ماكل منسف. لو بدري هيك كان بيستوى المنسف. خذ لك النضوغ منين اجانا؟ ما رزق.